فارس كي خدمت مع مسلسل 11 11 عجبني بزاف. السلام عليكم، معكم كتفي أسامة، عارض أزياء وممثل. التمثيل كيف دخلتو؟ بال théâtre، نقرا عند الاستاذ نبيل بن سكة اللي هو عاوني، الاستاذ تاعي بزاف بزاف ونشكره، وهو معروف في سطيف، مخرج وممثل. ومن بعد دخلت عالم ال mannequinat، les défilés و les shootings. لا خيرت هذا المجال، انا كنت صغير كنت نحب نتورني، كنت toujours نحب نتورني ونحب نتصور ونحب نشارك في les castings. ونشكر الاخت اميره اللي عطاتني chance، هي كانت chargée de casting اللي جابتني، تورنيت في مسلسل، عطاتني chance تورنيت في 11 11. هو الممثل بزاف اللي اثر عليا واللي نحبه بزاف وتاثرت به هو مصطفى العريبي، معروف في الجزائر وفي العرب، هو اكثر ربي يبارك كما نقولوا فخامة وكلش، ومتمني يا ربي نلحق ونولي كيفو، parce que خدمت مع مسلسل 11 11 عجبني بزاف. انا الحمد لله على كل حال، كيما راني دوكا راني ممثل صاعد، وفي مشواري الفني هذا بربي ان شاء الله متمني نولي ممثل تلفزيوني كبير. شكرا اوكتيزوم الاستضافة، ما تنساوش ديروا لنا j'aime وديروا لنا abonner. سلام.